Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Le cours d'aujourd'hui concernant la respiration chez l'homme, troisième année collège. Avant de commencer le cours, on dira un petit rappel concernant le cours, parce que déjà je suis au première année collège. Qu'est-ce que ça veut dire l'inspiration et l'expiration, ou bien plus précisément, qu'est-ce que ça veut dire la respiration? Alors, la respiration, c'est la sécussion des deux phénomènes, l'inspiration et l'expiration. Alors, l'inspiration, c'est l'absorption de dioxygène depuis le milieu extérieur. إذا خلال عملية الشهيق يتم امتصاص ولا أخذ غاز ثنائي الأكسجين من وسط العيش. Ou l'expiration, ou le contraire de l'inspiration, c'est le rejet, ولكن ماشي ديال dioxygène, c'est le rejet de dioxyde de carbone, gaz CO2, depuis les poumons vers l'extérieur. يعني يتم طرح غاز ثنائي أكسيد الكربون إلى خارج الجسم، يعني في الوسط. Alors, في le cours ديال هاد السنة إن شاء الله غادي نتعرفوا على l'unité structurale et fonctionnelle ديال لي بومون، وكذلك غادي نتعرفوا على لو رول ديال لو سون في العملية ديال لا ريسبيراسيون. alors نبداو بلو دوكيمون الاولاني. لو دوكيمون الاولاني il indique les organes de l'appareil respiratoire، يعني أعضاء جهاز التنفس عند الإنسان. donc le titre شنو غيكون؟ l'appareil respiratoire. Bien sûr chez l'homme. Chez l'homme. جهاز التنفس عند الإنسان. دونك أنا كنحاول أنني نشرح بلي دو لونغ، بالعربية وبالفرنسية. أي حاجة قلتها بالعربية حاولوا نتوما تاخدوا لي نوت. alors نبداو بلورغان الاولاني اللي هو فوس نازال اولا لو ني. alors le dioxygène اللي كيتواجد في لو ميليو اكستيريور il traverse le nez اولا الفوس نازال. il traverse le nez اولا الفوس نازال. فوس نازال اللي هي حفرة أنفية ولا الأنف. يمر بعد ذلك إلى لارynx أو الحنجرة. بعد ذلك تراشي اللي هي رغامة. تراشي. Après le trachée il se divise en deux branches. هادو ce sont des branches قصبات هوائية، يعني numéro 5 غتكون branche و numéro 4 هي البومون الرئة. و chaque branche il se divise en plusieurs bronchioles قصيبات هوائية. bronchiole. و chaque bronchiole تحمل des sacs alvéolaires أكياس هوائية. sac alvéolaire. وهنا كاينه لو ديافراغم الحجاب الحاجز الذي يساعد الرئتين على التقلص، الانتفاخ والتمدد. ديافراغم. alors je répète. قلت خلال عملية ديال الانسبيراسيون اللي هي عملية الشهيق يقوم الإنسان بدوره بامتصاص غاز ثنائي الأكسجين O2 اللي كيكون كيتواجد في لو ميليو اكستيريور في الوسط العيش عبر لو ني اولا الفوس نازال الحفرة الأنفية. يمر هذا الغاز ثنائي الأكسجين من
المسار التالي من الأنف نحو اللارynx الحنجرة، نحو تخاشي، ليصل بعد ذلك إلى البرونش القصبات الهوائية. وكل قصيبة هوائية فهي تتفرع من قصيبات هوائية، والقصيبات الهوائية فهي بدورها تحمل ما يسمى بالساك الفيولير اللي هما أكياس هوائية. هاد الأكياس الهوائية بالدور ديالها فهي غنية بالأسناخ الرئوية لي زالفيول بولمونير. إذا يصل ثنائي الأكسجين الممتص من طرف الإنسان إلى الأسناخ الرئوية مرورا بالأنف. إذا دابا غادي نمشيو نشوفو تكبير ديال الساك الفيولير ولا الأكياس الهوائية. إذا الوثيقة رقم 3. إذا الوثيقة رقم 3 فهي كتمثل ساك الفيولير أو لا أكياس هوائية. هادو سون دي ساك الفيولير، هذا ساك هوائي بلوتو أكياس هوائية، كيس هوائي، كيس هوائي وكيس هوائي. وكما ديجا ذكرت قلت أن الأكياس الهوائية فهي مرتبطة ب لي برونكيول القصيبات الهوائية اللي كتواجد على مستوى القصبات الهوائية. إذا تخاشي يتفرع من قصبات هوائية لي برونش، وكل قصبة هوائية فهي تتفرع من قصيبات هوائية لي برونكيول، والقصبات الهوائية فهي تحمل أكياس هوائية دي ساك الفيولير اللي هما هادو سون دي ساك الفيولير. وقلت قبيلتي لي ساك الفيولير ولا الأكياس الهوائية فهي تحمل بدورها دي زالفيول بولمونير اللي هما هادو كيتسموا دي زالفيول بولمونير. اذا ساك الفيولير فهو غني بلي زالفيول بولمونير، ولي زالفيول بولمونير او لا الاسناخ الرئويه فهي بدورها غنيه او لا محاطه بلي غابيلير سانغان شعيرات دمويه. اذا هادو سون دي غابيلير سانغان. اذا رقم 1 غابيلير سانغان شعيرات دموية. غابيلير سانغان. رقم 2 سنخ رئوي ولا أسناخ رئوية les alvéoles pulmonaires. alvéoles pulmonaires. إذن في نظركم شنو غتسمى هذه كلها؟ شنو غتسمى؟ غادي تسمى جو ميكسكوز، هذه كلها سميناها قبيله ساك الفيولير. اذا ساك كيس هوائي، ساك الفيولير. اذا الا خدينا هاد لو ساك الفيولير وعملنا له واحد لا كوب نشوفوه ما بداخله، درنا له اون كوب، كنلقاو ان ما بداخله دي بور الفيولير. اون كوب كنلقاو ان ما بداخله دي بور الفيولير، ثقوب سنخيه. دي بور الفيولير. دونك بي غتسمى اون كوب دان ساك الفيولير. كوب دان ساك الفيولير. اذا تبعوا معايا مزيان في هذه الوثيقه اللي غادي ندرسوا فيها لي زيشونج غازو او نيفو دي زورغان، يعني تبادلات الغازيه التنفسيه على مستوى الاعضاء. اذا لاحظوا معي جيدا، هنا عندي لير انسبيري ريش اون او 2، هنا لير اكسبيري ريش اون سي او 2. كما ديجا قبل وذكرت ان الهواء الذي يتم امتصاصه من الوسط يكون غني بثنائي الأكسجين، يمر عبر الأنف إلى لو تخاشي، ومن لو تخاشي لي برونش، ومن لي برونش لي برونكيول، ليصل في الأخير إلى لي زالفيول بولمونير. وعندما يتم طرح الهواء ديال الزفير اللي كيكون غني بالسي او 2 كتتم العملية العكسية، يتم مرور سي او 2 من
من لي زالفيول بولمونير، ومن لي زالفيول بولمونير لي برونكيول، ومن لي برونكيول البرونشي، ومن البرونشي التخاشي، ومن التخاشي خارج الجسم. دابا السؤال المطروح هو ما مصير هذاك O2، فين غادي يمشي داك ثنائي الاكسجين، ومنين جانا داك CO2. دونك اجيو معايا نديرو واحد لو شيما هنايا باش نفهمو منين جانا داك CO2 وفين غيمشي داك O2. غنديرو هنايا واحد تكبير ديال لالفيول بولمونير. غنرسم غير هكا بسرعه بسرعه، واحد الفيول بولمونير سنخ رئوي. كنتمنى انه يكون كيبان لكم، انا غنرسمو غير صغير. دونك هذه كابيلير سونغان، شعيره دمويه، وهذا الفيول بولمونير اللي هو سنخ رئوي. اذا غنمثلوا لو سون اونطرون. ملي كنقول لو سون اونطرون يعني الدم داخل الى الاسناخ الرئويه، يعني الدم اللي غادي يمر الى الاسناخ الرئويه. دونك هنايا لو سون سورطون غادي يكون فيه النسبه ديال O2 12 مليلتر، والنسبه ديال CO2 فيه 48 مليلتر. هذا بالنسبه للدم الداخل. ملي كنقول لو سون بلوتو لو سون اونطرون ماشي سورطون، الدم الداخل. ملي كنقول داخل فين غيدخل؟ داخل الاسناخ الرئويه، السنخ الرئوي. اما بالنسبه لو سون سورطون يعني الدم الخارج، يعني اللي غادي يخرج. اما بالنسبه لو سون سورطون يعني الدم الخارج، يعني اللي غادي يخرج من الاسناخ الرئويه. اذا الدم غادي يقوم بامتصاص واحد الغاز من الهواء السنخي، وغادي يخرج خارج الاسناخ الرئويه. شحال غتكون فيه ديال O2؟ فيه 20 مليلتر، والسي او 2 فيه 40 مليلتر. اجي نديرو مقارنه ديال او 2 في لو سون اونطرون مع لو سون سورطون. دونك بالنسبه لاو 2 في لو سون اونطرون 12 مليلتر، وبالنسبه لو سون سورطون 20 مليلتر. اشنو كنستنتج باللي ان الدم الخارج غادي يكون فيه نسبه ديال O2 كتر من الدم اللي غيدخل للسنخ الرئوي. يعني الدم اللي غيخرج من الشعيرات الدمويه غياخد واحد المسار، غيمشي لواحد البلاصه، عاد غنعرفوا علاش فين غيمشي. كيكون فيه O2 بزاف. اما الدم اللي غادي ينتقل عبر الشعيرات الدمويه غيجينا من واحد البلاصه، وغيمر عبر الشعيرات الدمويه الى الاسنخ الرئويه، وغيحط الغاز هنايا في الهواء السنخي ولا في الاسنخ الرئويه. فغيكون غني بماذا؟ اجي نشوفوا غني بماذا. CO2 في لو سون اونطرون فيه 48 مليلتر، اما لو سون سورطون فيه غير 40 مليلتر. اشنو كنستنتج باللي ان الدم داخل الاسناخ الرئويه اللي غيدخل الاسناخ الرئويه غادي تكون فيه النسبه ديال CO2 بزاف. اما بالنسبه لو سون سورطون الدم اللي غادي يخرج من الاسناخ الرئويه فغتكون فيه النسبه ديال O2 بزاف. اجي نطبقوا هادشي هنا. اذا لو سون هذاك الشيء اللي شرحت هنا راه هو اللي كاين هنا في لو شيما. اذا الدم اللي غادي يمر عبر، يعني الدم اللي غادي ينتقل من الأسناخ الرئوية، لأن قلنا الأسناخ الرئوية فهي غنية بالشعيرات الدموية، والجدار ديال السنخ الرئوي فهو تخيفان يسمح بمرور الغازات. دونك غادي يمر الغاز ديال ثنائي الأكسجين من الهواء السنخي عبر الدم، يعني الدم سيقوم بنقل غاز ثنائي الأكسجين. غنتعرفوا على كيف يتم نقل الغازات في الدرس اللي ماجي. سوف يتم نقل غاز ثنائي الأكسجين عبر الدم إلى
خارج الأسناخ الرئوية ليتم نقله إلى الأعضاء ديال الجسم. خارج الأسناخ الرئوية ليتم نقله إلى الأعضاء ديال الجسم، لأن الأعضاء ديال الجسم ديالنا فهي مكونة من unité structurelle اللي هي لي سيلول، من الخلايا، والخلايا ديال الجسم ديالنا فهي كتحتاج أنها تنفس. دونك غينتقل O2 عبر الدم الخارج من الأسناخ الرئوية إلى الأعضاء ديال الجسم. غادي يحط O2 وغيجي محمل بالسي O2 غني بثنائي أكسيد الكربون. إذن هذاك الدم اللي غادي يرجع كيتسمى لو سون اونترون، فين غادي يدخل غيجي من الأعضاء وغادي يمشي يحط سي O2 في الأسناخ الرئوية اللي سيتم بعد ذلك طرحه خارج الجسم عبر عملية الزفير. إذن السؤال ديالنا que peut-on déduire à partir de l'analyse du document ci-dessous؟ ماذا يمكننا أن نستخلص؟ شنو غنستخلصو؟ أن le sang entrant est riche en CO2 قلنا داخل الأسناخ الرئوية، mais le sang sortant اللي غيخرج من الأسناخ الرئوية est riche غيكون غني en O2. l'hypothèse الفرضية شنو يمكننا نفترضو؟ je pense ولا je crois que شنو الفرضية ديال المسار ديال O2 فين غيمشي O2 que le dioxygène elle va vers les organes غيمشي للأعضاء و l'origine الأصل ديال CO2 منين جانا CO2 l'origine de CO2 ولا le CO2 provient des organes جانا من الأعضاء. donc l'hypothèse اللي غندير هنا hypothèse نقول je pense ولا je crois اللي بغيت que le dioxygène alors قلنا je pense que le dioxygène va vers les organes et le dioxyde de carbone provient des organes. دونك بهكا غنكونوا سالينا لا بارتي الاولى ديال لو كور. الا بغيتوني نكمل معكم باقي الوثائق وندير معكم نماذج ديال الفرد الثاني من السيمستر 1، ما تنساوش تخليو لي هادشي في لي كومونتير لتحت. او revoir.